السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وتراشا. ان شاء الله اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نحضر معكم هاد التورته الرائعه اللي كتجي راقيه في المنظر واكيد في المذاق، بمكونات بسيطه. يعني ما غاديش نحتاجوا هنا الجينواز، يعني هاد الكيكه توجد بسهوله وبسرعه، وبامكانه يحضرها اي واحد، حتى الاطفال بامكانهم يساعدوكم يحضروها، لانها ما محتاجاش الفران وما محتاجاش المقادير كثيره. نبداو في المقادير وفي طريقه التحضير ان شاء الله. والان نبداو في طريقه التحضير. اول شيء كنحتاجوا الكريمه السائله، يعني الكريمه ديال الحلوى اللي كنستعملوا. انا عندي هنا ما فيها السكر، يعني ضروري غنضيف فيها السكر، وبالنسبه اللي عنده فيها السكر ما يضيف السكر. انا هنا استعملت تقريبا شي 300 ملل ديال الكريمه، ضربتها ضفت لها شي 2 معالق كبار ديال السكر باودر، يعني السكر كلاصي. ومن بعد هنايا انا غادي نسمها بالقهوه، تقدروا ما تنسموهاش بالقهوه على حسب الاختيار ديالكم. تقدروا تخليوها غير الكريمه مع الجبن الكريمي. انا هنا نوريكم يعني ان شاء الله تقدروا تستعملوا جبن ماسكربون. اما اللي جاه ما عندوش ولا ما غير متوفر في شي بلدان ما كيلقاوهش، بامكانهم يستعملوا الجبن الكريمي حتى هو، غادي نبين لكم ان شاء الله في الفيديو كيعطي نفس النتيجه. نضربوا هاد المقادير كلها مع بعضياتها ونحصلوا على هاد الكريمه اللي غادي نديروا بها ان شاء الله الطرد، ومن بعد نكمل لكم الشرح. والان كيف ما كتشوفوا كناخذوا جبن الماسكربون. بالنسبه للمقادير ان شاء الله غادي نخليهم لكم مكتوبين في صندوق الوصف. هنا الماسكربون اللي ما عندوش بامكانه يعوضوا بالجبن الكريمي. رانا غادي ندير حتى الوصفه الثانيه باللي كتحضر بالجبن الكريمي، يعني راه كتعطي دائما نفس النتيجه. ماشي ضروري يستعملوا جبن الكريمي. اللي ما متوفرش عنده يقدر يستعمل الجبن اللي كندهنوا به الخبز، يعني جبن فيلادلفيا ولا اي جبن اخر. هنا كيف ما كتشوفوا يعني ضربت لك الجبن الماسكربون، كاين شي خطره باش ما يتكورش لكم، ضربوه احسن قبل. كنضيف على الكريمه كتكون باقا ما جمداتش، يعني كتكون باقا تقريبا بقى لها غير شويه وتجمد. كنضيف عليها الجبن الماسكربوني، كنسمها بالقهوه. اللي ما بغاش ينسمها بالقهوه يقدر ينسمها بالفاني. ويعني وكنحصلوا على الكريمه اللي غادي نستعملوا في هذا الطارت. هنا وريتكم طريقه ثانيه، يعني بامكانكم تعملوا نفس الطريقه اللي استعملنا في الاول، غير في الجبن الماسكربون كتستعملوا الجبن الكريمي. هنا الجبن الكريمي والكريمه دائما على حساب الحلوه اللي غتحضروا، بيتوها كبيره ولا صغيره. انا في هذه الكميه ديال هذه الكريمه درت تقريبا 2 معالق كبار ديال جبن الكريمي او جبن الفيلادلفيا. كنضربها مزيان كيف ما كتشوفوا صافي، وغتوجد عندنا الكريمه اللي غادي نحضر بها هذا الطارت. هنا كيف ما كتشوفوا كناخذوا واحد، انا هنا استعملت هذا الاطار هذا مربع باش نحط عليه البسكوي. انا استعملت هذا البسكوي هذا، اي بسكوي عندكم ممكن لكم تستعملوه. كنت بغيت نستعمل واحد البسكوي تا هو فيه نسمه القهوه، ساعه ما كانش عندي متوفر، كان عندي متوفر غير هذا. بامكانكم تستعملوا اي بسكوي عندكم، ماشي ضروري تقيدوا بشي نوع من البسكوي. انا كان عندي هذا استعملت هذا. هنا درت شويه القهوه فيها شويه السكر، ودرت يعني ماشي بزاف تفسقوا هذا البسكوي، يعني غير واحد الرشه صغيره، يعني ماشي تكثروا من القهوه باش ما يجيكمش، باش ما يترخفش لكم بسكوي بزاف، حيت هذا ماشي كيك، هذا غير بسكوي دغيا كيطرى. من بعد كندير طبقه ديال الكريمه، ومن بعد كندير شويه ديال النوتيلا. دائما هادشي اختياري، يعني اللي متوفر عندكم. تقدروا ديروا قطعه ديال الشوكولاته، تقدروا ديروا الشوكولا باودر يعني كاكاو حتى هو ديروه، يعني على حسب كل واحد والرغبه ديالو. اللي ما بغاش السكر والقهوه يقدر يستغنى عليهم. كنبقاو بهذه الطريقه كامله، يعني كنديروا كريمه، طبقه من الكريمه والشوكولاته حتى كنكملوا العلو ديال الطرت اللي بغينا. انا وقيلا درت شي 8 ديال الطبقات. ان شاء الله نخليكم تكملوا الفيديو ومن بعد ندوزو للتزيين النهائي ديال هذا الطرت.
والان كيف ما كتشوفوا يعني بعد ما كملنا الطبقات كامله ديال البسكويت اللي عندنا على حسب العلو اللي بغيتو. انا اكتفيت بهذا العلو. قديتها مزيان بالكريمه، يعني الكريمه المتبقيه حاولت نغطي كاع البسكويت من الجناب ومن الفوق. من بعد قبضت واحد شويه الكاناش، يعني كنكونوا واخدين واحد شويه ديال الشوكولاط مذوبينه مع الكريمه، وكناخذوا بالملعقه كنهبطوه من الجناب بحال هكا باش كيعطينا ديك القطرات نازلين من الجناب. تقدروا ديروها في قريعه وتنزلوا، يعني على حسب كل واحد كيفاش كتجي الخدمه سهله. انا هنا درتها بالمعلقه يعني سهله. ومن بعد الكريمه اللي شاط ليا قبضت واحد الجيب الحلواني، درت واحد شويه الشوكولاط في الجنب، ومن بعد خرجتها كيف ما كتشوفوا ان شاء الله غتشوفوا في الفيديو. تزيين ديال التزيين زينوا بالطريقه اللي بغيتو نتوما. انا زينتها بهذه الطريقه، نتمنى ان شاء الله تعجبكم ونخليكم تكملوا الفيديو. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا اللي حضرت معكم اليوم. نتمنى تكون نالت اعجابكم، يعني بمقادير بسيطه وسهله كتوجد بسهوله. ان شاء الله غادي نقطع معكم واحد القطعه باش تشوفوها كيف كتجي من الداخل. كتجي فيها الطبقات، يعني واحد الطبقات يعني رائعه، واكيد المذاق ديالها كيجي زوين ولذيذ، يعني مغاير على التورتات اللي كناكلو دائما. نتمنى يا ربي تكون نالت اعجابكم هذه الوصفه وتجربوها، واكيد لا جربتوها ما تنسونيش من لايك ومن تعليق. وان شاء الله نخليكم تشوفوا من غتقطع كيفاش غادي يكون الشكل ديالها. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى وفيديوهات اخرى في امان الله. وهذا هو الشكل ديالها من كتقطع. دمتم في امان الله وحفظه.